السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفو نوسيون دو لا لوجيك بالنسبة لأولاباك بيوف. هذه غتكون لا بارتي 1. دونك غنحاول نقسم لكم الدرس على 3 ديال لي بارتي. صافي. في لا بارتي الاولى غنشوفو لا بروبوزيسيون لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، غنشوفو العبارة والعمليات على العبارة. لا بارتي الاولى غا تعارف، ما تمشيش بعيد، داكشي بسيط. اوكي، دابا غنشوفو لا بروبوزيسيون. شنو هي اون بروبوزيسيون؟ ديفينيسيون. Donc une proposition ou bien une assertion est une phrase mathématique contient un sens, soit vrai ou faux. Donc هي واحد الجملة رياضية تحمل معنى إما صحيحا أو لا خاطئا. صافي. مثلا on le note souvent par الرموز اللي كنعطيوها P Q R S T، المهم حروف. صافي. Des exemples: la proposition P 1 plus 1 égale 3. 1 plus 1 égale 3. دابا هادي واش صحيحة ولا خاطئة؟ 1 plus 1 égale 2 وهما عاطينا 3. Donc est une proposition fausse. La proposition Q 2 inférieur strictement à 3. Donc est une proposition vraie. حيت جوج راه أصغر قطعا من 3. R 2 est un nombre impair. عدد فردي. حنا جوج كنعرفوا عدد زوجي. Un nombre pair. Donc la proposition est fausse. La proposition S 10 000 est un nombre pair. صحاح. علاش؟ حيت رقم الوحدات راه pair. Ok. C'est une proposition vraie. بالنسبة ل T, 2 appartient à N, 2 est un entier naturel, alors la proposition est vraie. Finalement, X, 1 demi appartient à Z, 1 demi c'est 0,5, donc n'appartient pas à Z, donc la proposition est fausse. Ok. هنا شرحت لك شنو هي البروبوزيسيون. صافي. باختصار هي واحد الجملة رياضية فيها رموز رياضية عندها معنى إما صحيحة وإما خاطئة، ماشي بجوج. اوكي، دابا غنشوفو لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، العمليات على العبارات. أول عملية غنديرو أول أوبيراسيون هي لا نيغاسيون. كيفاش نحدد النيغاسيون ديال واحد البروبوزيسيون؟ نيغاسيون بالعربية النفي. Ok. Définition. La négation d'une proposition P est notée P bar. كنرمزو ليها P bar. كندير فوق منها واحد الشرطة. كي فوس فوقاش كتكون خاطئة؟ إلا كانت P صحيحة، هي أصلا راه النيغاسيون غير من السمية ديالها العكس. يعني إلا كانت P صحيحة ألوغ P bar غتكون خاطئة. وإلا كانت P فوس يعني خاطئة غتكون P bar صحيحة vrai. Donc la négation d'une proposition P est notée P bar qui est fausse si P est vrai et vrai si P est fausse. كتكون العكس. Des exemples. أولا غناخدو واحد الرègle. Pour trouver la négation d'une proposition on fait les changements suivants. سهلة، غدير لي هاد التغييرات هادو. إلا كان عندك إيغال غتردو ليا ديفيرون، والعكس إلا كان ديفيرون غنردو إيغال. إلا كان انفيريور ستريكتومون غيولي سوبيريور أو إيغال. وهنا اللي رد معايا البال أن الرمز كيتبدل وكتبدلو حتى هاديك أو إيغال. صافي. إلا كان ستريكت غيولي أو إيغال، وإلا كان أو إيغال غيولي ستريكت. مزيان. إلا كان أبارتيان غيولي نابارتيان با. إلا كان عندك بير غيولي ان بير. مزيان. راه دابا ناخدو دي زيكزامبل. لاحظوا معايا 1 plus 2 égale 3. شنو غنشونجي فيها؟ غنشونجي فيها غا إيغال فقط. الأعداد ما كنردوهمش سالبين وما كنردوهمش موجبين. صافي. دونك بي بار سي 1 plus 2 différent de 3. وغتلاحظ أن لا بروبوزيسيون بي est vraie mais la proposition P bar est fausse. Donc ديما قلنا راه كيكون عندهم
valeur de vérité متعاكسين، وحده كتكون vrai وحده كتكون مزيان. L'exemple de la négation de P égale P هي 2 à la puissance 3 supérieur strictement à 3 à la puissance 2. 2 à la puissance 3 هي 8 والاخرى 3 à la puissance 2 هي 9. مزيان، انا هنا ما كيهمنيش واش فغي ولا فو. دونك النيغاسيون شنو غندير؟ غنشونجي فقط الرمز. كان عندي سوبيريور ستريكت غيولي انفيريور او ايغال. مزيان. اوكي، نيغاسيون هنا عندي ايغال غيولي ديفيرون، نفس الشيء بسيطه. دابا عندي موان 2 ابارتيان ا ان، الوغ نيغاسيون ديالها موان 2 نابارتيان با ا ان. آخر اكزامبل عندنا نيغاسيون ديال 1 بلس 3 سوبيريور او ايغال ا 0 غيولي 1 بلس 3 انفيريور ستريكتومون ا 0. اوكي، هذا بالنسبه للنيغاسيون. قلنا بكل بساطه كنديروا غير لي شونجمون اللي درت لكم هنايا في الطابلو. دابا غنشوفوا الكونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. صافي، كونجونكسيون هي لا بروبوزيسيون اللي كنوطيوها بي اي كيو. اشنو دزت ما بيناتهم؟ اي. صافي، و بي و كيو، بي اي كيو. مزيان، دابا فوقاش غتكون فغي؟ est vrai lorsque les deux propositions P et Q sont simultanément vraies. غتكون صحيحة في حالة وحدة إلا كانوا بجوجهم صحاحين. صافي، عقل عليها. P et Q est vrai c'est les deux propositions sont vraies. بجوجهم خصهم يكونوا صحاحين. ناخدو دي زيكزامبل. مثلا شوف معايا، هنا عطيتك لا بروبوزيسيون بي فيها هاد لا بروبوزيسيون، واش غتقول لي فغي ولا فو؟ 1 بلس 4 سي 5، دونك هادي فغي. وغتجي لها الثانيه هادي 2 سوبيريور ستريكتومون 1، فغي ولا فو؟ حتى هي فغي. دونك لي دو سون فغي، الوغ هاد البروبوزيسيون كامله غتكون فغي. صافي، est vrai car les deux propositions sont vraies. Autre exemple. 1 plus 4 égale à 5, vrai. 2 inférieur strictement à 1 à la puissance de 2021. 2021 à la puissance 2021, c'est 1. Wesh 2 inférieur strictement à 1. Non. Donc, هادي fausse. بما أن هادي vrai وهادي faux, alors هادشي كامل راه غيكون fausse. قلنا فوقاش غتكون صحيحة إلا كانوا بجوجهم صحاحين. المثال الآخر. 5 n'appartient pas à Z. خاطئ، fausse. Racine 2 appartient à Q. fausse. بجوجهم خاطئين، دونك غتكون fausse. وعقل معايا، كتكون صحيحة إلا كانوا بجوجهم صحاحين. بما أنهم ماشي بجوجهم ماشي صحاحين، دونك غتكون خاطئ. اوكي، Racine 2 moins 1. هادي إلا درتوها في كالكولاتريس غتعطيكم 0, شي حاجة، يعني راه صحيحة. صافي. 2P appartient à Z. fausse. Donc ماشي بجوجهم صحاحين، alors la proposition P est fausse. Donc P خدينا فيها P sur 2 appartient à R, vrai. 1 sur 2 plus 1 égale 3 sur 2, c'est هي vrai. Donc les deux propositions sont vraies, alors la proposition P est vraie. اوكي، هذا بالنسبه للكونجونكسيون. دونك باختصار خصهم يكونوا بجوجهم فغي باش تكون فغي. دونك لي دو بروبوزيسيون بي اي كيو سون سيمولتانيمون فغي. اوكي، دابا غنشوفوا ديسجونكسيون. دابا غندير لهم الفصل. دابا عندي ou bien. Donc on appelle disjonction de P et Q la proposition notée P ou Q. صافي، هنا ماشي اي، عندي او. مزيان، كي فاس. وعقل معايا، هنا راه عندي فاس. كي فاس lorsque les deux propositions sont simultanément fausses. مزيان، هذه فوقاش كتكون خاطئه؟ الا كانوا بجوجهم خاطئين. صافي، هي عندها حاله وحده فاش كتكون خاطئه، الا كانوا بجوجهم خاطئين. مزيان، راه نشوفوا دابا دي زيكزامبل. هاد ليكزامبل هذا عندي 1 plus 4 égale à 5 كي vrai. ou 2 à la puissance 0 supérieur ou égal à 1 هي vrai. بما انهم بجوجهم vrai غتكون vrai. وعقل معايا، غنعاود نذكرك فوقاش كتكون خاطئه؟ الا كانوا بجوجهم خاطئين.
صافي. هذه هي الحالة الوحيدة فاش كتكون خاطئة. ليكزامبل الثاني عندي 1 موان 4 إيكال 3. نورمالمون خصو يكون موان 3، يعني هذه خاطئ فو. مزيان. شوفوا الثانية 2 انفيريور ستريكتومون à 1 على بويسونس 2021، حتى هذه فو. بما انهم بجوجهم فو الوغ هادشي كامل غيكون فوس. مزيان. ليكزامبل 3 عندي 1 بلس 4 إيكال 5 غتكون فغي. 2 supérieur strictement à 1 حتى هي فغي. بما ان لي دو فغي الوغ غتكون البروبوزيسيون كامله فغي. L'autre exemple, 1 plus 4 égale à 5, vrai. 2 inférieur strictement à 1 à la puissance 2021 qui est fausse. Donc, عندي وحدة vrai وحدة fausse. Donc, غتكون هداك الشيء كامل غيكون vrai. حيت قلنا فوقاش غتكون خاطئة في حالة وحدة إلا كانوا بجوجهم خاطئين. L'autre exemple, عندي 5 appartient à Z, n'appartient pas à Z. Donc, vrai. Désolé, faux. حيت عندنا 5 راه كاين في زد، دونك هذه فو. غاسين 2 appartient à Q حتى هي فو، دونك لي دو سون فوس. الوغ هاد البروبوزيسيون بي غتكون فوس. اوكي، اخر اكزامبل عندنا غاسين 2 موان 1 سوبيريور ستريكتومون ا 1. الوغ هادي راها فغي حيت غتحسبوها بكالكولاتريس غتعطيكم 0 شي حاجه. 2 بي ابارتيان زد هادي فاس، دونك وحده فيهم صحيحه يعني ماشي بجوجهم خاطئين، الوغ غتكون فغي. باختصار شديد هادي غتكون خاطئه الا كانوا بجوجهم خاطئين. بقاو لك 3 ديال الحالات، يعني الا لقيتي غير وحده فيهم صحيحه الوغ راه البروبوزيسيون كامله راه صحيحه. مزيان. اخر مثال عندي P sur 2 appartient à R vrai. 1 sur 2 plus 1 égale 3 sur 2 حتى هي vrai. بما أن les deux vrai alors غتكون vrai. دابا غنشوفو implication. شنو هي l'implication؟ Donc on appelle implication de P et Q la proposition notée P implique Q. هاد السهم كيتقرا implique P implique Q. كيف فاس فوقاش كتكون خاطئه الا كانت عندي بي فغي و كيو فاس. صافي. الا كانت الاولى صحيحه والثانيه خاطئه. صافي. مره واحده فاش كتكون خاطئه هذه الا كانت عندي الاولى خاطئه، الاولى صحيحه والثانيه خاطئه، يعني الا كان عندي لو فغي امبليك لو فو. هذه هي الحاله الوحيده فاش كتكون عندي خاطئه. مزيان. اكزامبل غتجي معايا 1 moins 4 égale moins 3، يعني هادي فغي. 2 supérieur strictement à 1 حتى هادي فغي. دونك هادشي كامل غيكون فغي. راه قلنا غتكون فوس الا كانت الاولى فغي والثانيه فو. هادو راه بجوجهم فغي دونك غتكون فغي. ليكزامبل الثاني 1 moins 4 égale 3 فو. وهنا عندي 2 égale 1 حتى هي فو. فوقاش قلنا غتكون خاطئه الا كانت الاولى صحيحه والثانيه خاطئه. هادو راهم بجوجهم خاطئين يعني حتى هادي فغي. لوطخ اكزامبل 1 moins 4 égale moins 3 هادي فغي. 2 égale 1 هادي فوس. دابا الاولى فغي والثانيه فوس، هي هادي اللي كتبت لكم هنا. دونك هادي غتكون خاطئه. صافي. حاله وحده فاش كتكون خاطئه الا كان عندي فغي امبليك فو. هو هاد المثال الثالث. Autre exemple, 2 appartient à Z, vrai. 2 à la puissance 2 égale à 4, حتى هو vrai. Donc هادشي كامل غيكون vrai. 4 à la puissance 2 supérieur strictement à 4, vrai. 2 à la puissance 2 égale à 5, faux. Donc عندي هادي vrai، الأولى vrai والثانية faux. هي اللي كتبت لكم هنايا قلنا false. مزيان. دونك 1 moins 4 à la puissance 2 هادشي اللي الوسط غيعطيكم ناقص 3 وكاري غيعطيكم 9. دونك هادي كامله غتكون فاس. موان 5 ابارتيان انت هادي فاس. بما ان هادي فاس وهادي فاس غتكون فغي. ديزولي انا راني خطأت هنا، هادي راها فغي. صافي. علاش؟ حيت هادي خاطئه وحتى هادي خاطئه. صافي. مزيان.
اوكي، كان هذا اخر مثال. نشوفوا دابا ليكيفالونس ساهل حيت جاي غير من سميتو ايكيفالونس متكافئين، يعني خصهم يكونوا بحال بحال. دونك اون ابل équivalence de P et Q la proposition notée P équivalent à Q. Ça fait هذا P équivalent Q مزيان qui est vrai lorsque les deux propositions P et Q sont simultanément vraies ou faux. يعني خصهم يكونوا بحال بحال، يا اما vrai يا اما faux. هذه باينه. ناخذ دابا دي زيكزامبل. شوف معايا الاولى 1 - 4 = -3 vrai. 2 supérieur strictement à 1 vrai. بما انهم بحال بحال alors غتكون vrai. L'autre exemple 1 - 4 = 3 faux حيت خصنا تعطيني -3. 2 = 1 حتى هي faux. بما انهم بجوجهم بحال بحال faux alors غتكون vrai. L'autre exemple عندي 1 - 4 = -3 هذه vrai. 2 = 1 fausse. بما انهم وحده vrai وحده faux alors غتكون fausse. 2 appartient à Z équivaut que 2 à la puissance 2 égale à 4. 2 appartient à Z vrai. 2 à la puissance 2 égale à 4 حتى هي vrai. vrai donc غتكون vrai. عاوتاني 4 à la puissance 2 supérieur strictement à 4 vrai. 2 à la puissance 2 égale à 5 fausse. بما أن وحدة vrai وحدة faux alors غتكون fausse. Dernier exemple, donc عندي 1 - 4 à la puissance 2 égale 3. donc normalement خصها تعطينا 9. donc هذه راها fausse وهذه راها fausse بجوجهم fausse. donc هنا خصها تكون عندي vrai. هنا عندي vrai. انا ديزولي راني نسيت هاد الاوكاري لهاد ثلاثه داكشي باش كان هاد الخطا. دونك هادي حتى هي راه فغي. علاش؟ حيت بجوجهم فو مزيان. دونك هذا بالنسبه ليكيفالونس ما فيهش مشكل الا كانوا بحال بحال. دونك سوا فغي سوا فو راه كتكون البروبوزيسيون كامله كتكون فغي. والا كانوا مخالفين حنا وحده فغي وحده فو كتكون البروبوزيسيون كامله فوس. اوكي دابا غنحاولوا نلخصوا هذاك الشيء اللي درنا. دونك هذا طابلو كيتسمى طابلو دو فيغيتي. غالبا غتلقى البروف يدير لكم كل واحد بوحدو. انا حاولت نجمعهم لكم كاملين. دونك غنعمروا هذا السطر الاول. اشنو عندي انا هنا؟ بي بار هو النيغاسيون. هادي بي يعني غتبقى ترد معايا البال لهاد بي هادي. في هاد الحاله عندي بي فغي الوغ بي بار هو العكس ديالها. يعني شنو غيكون؟ فو. مزيان. غتجي معايا الحاله الثانيه حتى هي فغي الوغ النيغاسيون ديالها هو فو. مزيان. غتجي هنا معايا هنا عندي فو النيغاسيون ديالو غيكون هو فغي. حتى هنا عندي فو غيكون النيغاسيون ديالو هو فغي. مزيان. هادي ساهله غير كتقلب. دابا غتجي معايا شنو كاين هنا عندك قلنا هادي فوقاش كتكون صحيحه الا كانوا بجوجهم صحاحين. دابا انت عندك بي وعندك كيو. مزيان. ها هي عندك بي اي كيو. فوقاش هادو عندهم بحال بحال بجوجهم يكون عندهم في. هي هاد الحاله الثانيه. دونك هذه هي الحاله الوحيده اللي غتكون صحيحه هي اللي غنبدا بها. ما تبقى كاملين راه ما عندهمش في. هنا في اف في اف يعني فيهم بثلاثه هم غتكون فو. مزيان. دابا غندوزو الاو. قلنا هذه فوقاش كتكون خاطئه. هذه حيت كتكون او اللي كتكون سهله هي كتكون خاطئه. فوقاش كتكون خاطئه؟ هي فاش كيكونوا بجوجهم خاطئين. غتجي ها بي ها كيو. فوقاش عندهم اف هو هاد الحاله الاخرى. يعني بالنسبه لهاد الحاله شنو غتكون عندي؟ فوس. ها هي. الحالات الاخرين كاملين راهم مخالفين. يعني شنو قلنا؟ غتكون فغي. دونك في مزيان. دابا غنجي لامبليكاسيون. قلنا فوقاش هادي كتكون خاطئه الا كان الاولى فغي والثانيه فو. الاولى فغي والثانيه فو. يعني هي هاد الحاله الاولى. هذه هي الحاله الاولى اللي غتكون خاطئه. ما تبقى كامل راه صحيح. فغي. مزيان. دابا غنجي ليكيفالونس. اخر حاجه درنا قلنا خصهم يكونوا بحال بحال. ها انت في يعني هذه خصها تكون صحيحه. فو حتى هذه خصها تكون صحيحه. ما تبقى راهم مخالفين يعني غتكون عندي فو. دونك هادشي كانت اخر حاجه في هذا الفيديو هذا. حاولت انني نشرح لكم البروبوزيسيون لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون. في لا بارتي الثانيه غنشوفوا شي حاجه اخرى.
ومن بعد في الاخر غندير لكم لا سيري اللي غتكون شامله. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.